بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم مثل في شي شكل. مثل اليوم: اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. اجيو معايا نشوفوا الابداع ديال المواطنين المغاربة ونضحكوا شوية مع الترجمة ديالهم. السلام عليكم. السلامة. كلشي بخير؟ الحمد لله تسا. قال لك اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. الله يسدو عليه. ترجمه لي ب français. Celui qui a une porte, que Dieu la ferme sur lui. اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. غيتسد عليك اليوم. I'm evil. I don't know what to do, but I'm evil. ترجموا لي ب français. ها؟ ترجموا لك français؟ اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه. ترجمه لي ب français. Ce qui a une porte, lui, Dieu lui ferme. زربتي عليا. قريت في الصغر شوية. عندك مع الجابوني. ما شنو غنقول لك؟ شنو تقولي؟ غنقول لك おはよう، بغيت نحييك، شنو غنقول؟ تقولي لي おはよう変態، おはよう変態. تقولي لي おはよう変態. おはよう 変態، おはよう 変態، ياك؟ الترجمة لي باش جابونيه. ジャポニア変態やる1変態やる1 Qui a une seule porte, que Dieu lui la ferme. 変態やる1 قولوا باللغة العربية الفصحى. اللي عنده باب واحد الله يسد. لا، اللغة العربية الفصحى. من له باب من له بابا واحدا الله يسده عليه.